الله يرحمهم طويلين الأعمار، الله يرحمهم طويلين الأعمار. أقول ها يوم المعاني تهيت الشاعر المبدع، ولو صار ما صار يبقى طويل العمر حي وميت. سلام. صلاتي على النبي. يقول حضارات الدول تاريخ واستعزاز تعبر عن مراحل نشأة الإنسان، فخر والكل ابناء جلدته ينحاز، وسيلة قربت بلدان من بلدان، وسيلة للتعارف والهدف ممتاز. ولكن وش تفهم في نظام إيران؟ بدل ما هوب للنهضة وللإنجاز غدا للحقد والتخريب والعدوان. فلا يسمح لك التاريخ مهما حاز تعادي من كبر وتحارش الجيران. وإذا تقول أن تاريخك غدا معناز فعن ذي قار لا يسريبك النسيان. وابن خطاب في طيبة على المركاز خذ التيجان من هرمز ونوشروان. سلام. سياسة واهنة وتثير الاشمئزاز، وصبرنا والصبر ما يعني الخذلان، تغاضينا عن سياسات الاستفزاز. ولكن يوم وصلت فيك للأوطان قبسناها وكبينا عليها الغاز، وعلى حكم الملالي شبت النيران، وكسرنا شوكتك يا الضاحك الغماز، وكشفنا للعوالم لعبة الأديان، على الأطلال تتباكى من الإعجاز. ويا كم قد عطيناك الخبر مجان، وقلنا راح وقت وفاز من قد فاز، وراحت فارس ولا عاد به فرسان، وقلنا كسر كسرة ما يبي معكاز، يبي تسليم للواقع وصدق إيمان، ومدامك ترفض المجان ما يعتاز، تبي تدفع ثمن هالملك سلمان. سلام. وقلنا راح وقت وفاز من قد فاز، وراحت فارس ولا عاد به فرسان، وقلنا كسر كسرة ما يبي معكاز، يبي تسليم للواقع وصدق إيمان، ومدامك ترفض المجان ما يعتاز، تبي تدفع ثمنها للملك سلمان. عقيدتنا بروح صادقة تمتاز، وعروبتنا لقلنا الآن يعني الآن، كذا عرق العروبي واسأل الأحواز، ولا تجاوبك غير جبال خوزستان، تدور الدائرة منها إلى شيراز، ومن شيراز إلى كرمان إلى طهران، ومن خلفك وقف وجه محلف نواز، وقدامك خليج يمنع الحدان، وشواهين الخليج إن سمعت الإعاز تحول عسمان وتشبع العقبان. فلا عاد تصيقر، ومن خلفك وقف وجه محلف نواز، وقدامك خليج يمنع الحدان، وشواهين الخليج إن سمعت الإعاز تحول عسمان وتشبع العقبان. فلا عاد تصيقر وانت حدك باز، نهار الصيد ما دور سوى الجرذان. سلام. يقول آسف على قسوة ظروفي والحظوظ الشانية، وشكرا على لطفك بقسوتها لو أني ما قسيت. أنت ذبحتيني بعفوك وأنت يلطف جانية، وإذا نسيتي من كرم طبعك تراني ما نسيت. يا أجمل أيامي ولذ أسراري العلانية، عهدت قلبك والعهد يبقى موثق ما حييت. حبك مثل درج المحالة من حبال الثانية، بدايته جرت جهد لكن نتيجة ارتويت. إيه ارتوي بك، والدليل أعوامنا الثمانية من حلوها راحت مثل لمح البصر ولا دريت. يا ملهمة لك المشاعر كلها متفانية، أشد من تفاني أهل المملكة لأهل الكويت، طبيعتك يا قربها مثل القطوفة. يا ملهمة لك المشاعر كلها متفانية، أشد من تفاني أهل المملكة لأهل الكويت، طبيعتك يا قربها مثل القطوف الدانية، من طيبها تدني وأنا من لذة الطيب جنيت. ترق روحي لا تبسمتي وشفتك هانية، وأحيان مع بسمتك ما تدرين يمكنني بكيت، بياض قلبك والبراءة والعيون الحانية، ولبيهك اللي دائما تخليني أنسى وش بغيت. لا تسأليني عن حسن وجهك حكاية ثانية، ما هو من أجمل ما رأيت إلا أنت أجمل ما رأيت. سلام.